الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى يوم الفطر ركعتين لم يصل قبلهما ولا بعدهما وعنه قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرا للصيام من اللغو والرفث والطعمة للمساكين. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. أما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على خاتم النبيين محمد وعلى الخلفاء الراشدين المهديين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم إلى يوم الدين رضوان الله عليهم أجمعين. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أعلى وأكبر. মাশাআল্লাহ, খুব সুন্দর। তোমার নাম কি বাবু? শেখ ইব্রাহিম। জি, ভালো লাগলো আপনাদের সবাইকে? ভালো লাগছে তো?